الله أكبر، عزة الله. استهداف طائرات النظام الأسدي في منطقة سيدي قداش. عزة الله. الله أكبر عليك يا بشار. طالع الجيش الحر. والله لك الجو يا اخي. اخي الشريط، ليك الشريط شلون عكس، ليش عامل لك ما حيزبط؟ راحي. شوف تحت، يلا تحت في شيء. والله ما عاد تنضرب. هذا هي دروب عاطلة هي. ما عاد تنضرب معه. الله أكبر. يلا معلش معلش معلش. الله أكبر عليك يا بشار.